السلام عليكم الاخوان ومرحبا بكم في حلقة جديدة وفيديو جديد. الفيديو ديال اليوم غنرجعوا للماضي القريب وغنهضروا على المسمى بوصمة او عبد العالي عامر. غنعرفوا القصة ديالو وشنو كان كيدير وشنو السبب اللي خلاه يقتل دوك الناس والتطورات ديال الحالة النفسية ديالو. الا كنتي اول مرة كتشوفني فما تنساش دير like، subscribe، وتخلي شي commentaire مزيان وتفعل الجرس باش يبقى يوصلك اي جديد. ونبداو الفيديو على بركة الله. سميتني عامر عبد العالي. كون كنت في الكوميساريه وقالوا لي بوصمة غادي نقلبها عليهم. الحق يتقال مناش ياك الموت كاينه مسيد خلوق لحقاش. ناري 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 ناري، بدا مجهد. ما لاحظتوش راه مقادو ما يخسر، فهمتيني؟ قادو ما يخسر، هذاك الشيء اللي كاين وكيحس به كيقولوا نيشان. انا ماشي بوصمة، سميتني عامر عبد العالي، وانا ولد الملاح ورباطي وعندي العائلة مفركسه وما ترضاش بهم يجيو لعندي هنا، ما تنثقش بهم. العائلة ديال مو وديال با ما تنثقش بهم من صغري، من صغري ما تنمشيش. كبرتي مع والديك وخوتك؟ كبرت مع والديا وبعت وشريت في اي حاجة، قصبور، معدنوس، الكراف، سبعة، الحامض، تبع التفاح، بنان، الحوت. هادشي كلشي في الرباط. مناش تنعاون والديا ما نبقاش مسلقط. عبد العالي ملي كنتي طفل قريتي؟ قريت من التحضير حتى للشهادة، ومن الشهادة حتى للثانوي، وعندي 3 السواد، عندي شهادة ابتدائي وشهادة اعدادي وشهادة ثانوي. فين قريتي ابتدائي يا عبد العالي؟ مدرسه محمد الخامس باب سالة. والاعدادي؟ لا، الاعدادي ما قريتش فيها. طلعت للثانوي. الاعدادي قبضت شهادة من المدرسة ديالنا. ثانوي مولاي يوسف، ثانوية مولاي يوسف اللي زيد جامع السنة. وقريت في الثانوية ياسمينة، زيد كبال غادي طالع لل deuxième، زيد زينين وفيرسون. قلت لي وصلتي للبكالوريا ولكن ما خديتهاش. البكالوريا حبست، ما كملت. شنو درت من بعد البكالوريا، من بعد ما خرجتي من الدراسة؟ بعد خرجت من الدراسة مشيت تنبيع ونشري مع الوالد. اللهم نخدمو مع الوالد ولا نخدمو مع شي واحد، تنخدم مع الوالد. دار لي الحوت، دار لي القزبر المعدنوس، بعت وشريت. تعلمت الصنعة من عند الوالد والوالدة. باغا يدار هاد خونا هذا، باغا يدار. هادشكم الا زوميتو على وجهو راه واحد les grimaces كيدير بوجهو راه agressif، راه ما كاينش، فهمتيني؟ والله اللهم لك الحمد. ومن بعد شنو درت؟ من بعد زوجوني. زوجوني. اش من عام تزوجت؟ شكون؟ اش من عام في 74. في 74. 74. 74 زوجوني. ولدي وبنتي وبناتي قدي. ما تيعيطوليش بابا، تيعيطولي لي حبيبي عبد العالي. وقاش تزادوا وليداتك؟ ها؟ وقاش تزادوا؟ اش من سنة؟ شكون؟ رضا. رضا تزاد في 75، وهند بيناتهم عام، وفدوى هذيك هي الصغيرة ديالنا، ما بيناتهم والو. تهضر على ولادك وانت قلتي لي انهم توفاو الله يرحمهم. كون بقاو ليا كاع ما نجي للحبس، كون بقاو ليا كون راهنا في القرنة. كيفاش توفاو هما الام ديالهم؟ لا قصيدة. غادي دابا الرموك زي من الكازا، هز هذاك الصندوق ديال السلعة زي من الكازا مقطع له الفران. وقع لا قصيدة. هي هذيك في 98. توفات توفى الزوجة. والله. دير المذكرة عندي في من المشاكل اللي اثروا عليه نفسيا هي الموت ديال مراته وولادو، فهمتيني؟ donc هذا هو المشكل الاول، كان طرا لهم واحد ال plan وماتوا. ديما المذكرة ديال ولادي عندي والحالة صورهم المدنية. محاتش جيت لعند الجدارميه والقوات المساعدة وال militaires، القوات المسلحة، قلت لهم اودي راه ولادي هادو. قال لي واحد الكون لاباس ولادك، وريت له المذكرة عاد تسقبني، قال لي البركة في راسك، دفنتهم. باش حسيتي في ديك اللحظة؟ وفي الحقيقة حسيت بواحد الالم، كنت غادي نسلق راسي، ولكن راضي بالحكم ديال الله. قلت له انا لله وانا راجعون. كنا ليا والدي في 95 هنا في زرة القاضي باب فاس، زرة القاضي البوطاس. والديك توفاو حتى هما، ولكن قبل ما توفى الزوجة ديالك وولادك توفاو هي بالغاز. الام ديالك. اختي تنعيط لها امي، كانت تجي عندي في 96. شي قال لها؟ قال لك كنت غنشنق راسي. فهمتيني؟ حيت دابا بحال في الاول ما تقبلهاش، جاتو في شكال. ما بيناتهم والو، بيناتهم من 97، ولادي في 98 ومادام. تماك فاش خرجت ça va pas. وخدمتي حتى في العسكر؟ دخلت l'armée. دخلت l'armée في 75، راه مدوز appelé في 73 و 74 ال rappelé. وليت تنتخلص على حساب engagé في 75 قبل المسيرة بشهرين. حاكم كم نضحكوا شوية. شحال بقيتي خدام؟ خدمت 7 سنين هي هذيك، و8 سنين ديال البيضانسي محسوب service، هي 15 عام. وعلاش حبستي من العمل معاهم؟ شكون؟ راه قاس لقاوني تنبيع الحسيس والكيف. ما عندهم ما يخبي، كيقول لي داكشي اللي كاين، يلقاو كيبيع الحشيش والكيف حتى كذا. وفين كالشافعي كتبقى تطلق علينا صاحبي وتبقى فرقع علينا صاحبي، تسمع الناس اللي مدوزاش. شنو كان تاثير الوفاة ديال الزوجة ديالك ووليداتك؟ ماتوا في 98. حياتك كيفاش كانت من بعد؟ واش غادي نقول لك، كنت ça va pas. كيفاش ça va؟ زعما ça va pas هي ما قتلتش راسي، ما سنقت راسي ولا درت شي حاجة اللي خارجه القانون، راضي بالحكم د الله، رديتها لقلبي. اللهم فين كنتي عايش في ديك الوقيته من بعد وفاه الزوجة ديالك؟ انا راه دايرين لي متشرد. متشرد. انت ما كنتيش متشرد؟ راه كنت دايرين لي متشرد في ال dossier، ما عندي لا حتى شي واحد. ما فين كنتي تعيش؟ فين كنت كتنعس؟ فين كنتي ساكن؟ فين ما كان تنبات، ما تنباتش عند العائلة ديالي. لحقوا خوتي ولاد با باعوا الاثار. كنت على برا، ما كنتش في الحبس، غادي نوريهم البيع ديال الدار. الدار رياض كبير وتولدت فيه وزدت فيه. يعني انت كنتي في السجن وخوتك باعوا؟ خوتي ولاد با، ماشي هما خوتي البرين هما اللي ماتوا هنا في زرقة القاضي بالبوطاج. اول مرة دخلتي للحبس كان في اي سنة؟ 88. 88 في العلو. اش من جريمة درتي في ديك الوقت؟ عندي ال qualifié. شنو هو ال qualifié؟ ال qualifié السطوحه. Qualifié هذوك الباق ديال البرابور 75. السرقة الموصوفه. السرقة الموصوفه فيها فصل 500. شحال تحكمت؟ شحال عام. عام في 88. في 88. ومن بعدها خرجت للاجرام. خرجتي للاجرام. الاجرام كيضرب السواعده، الخليج، الامارات، الاردن، المغاربة مكحطين. بيبان في الطريق ديالي، يا سعودي يا اردني يا كويتي يا اماراتي، يعني كون سرق كتكريسي. اما انا ولكن المخزن ما تيجيش لعندك، ما كانوش كيحصلوك. فين غادي يحصلني؟ بغيتي نغصبوه بصحته واخا يلعب معايا الكره. كنتي معني بصحتك وبقوة ديالك ولا شنو؟ العقل تيخدم. كنتي خدام عقلك. تندير راسي دمدومه، منها ميخاني، منها بانت لك شي حاجة سي سعودي نساعدوه مزيان، ولا سي كويتي ولا سي اماراتي، ولا المهم ندبروا على مصروفنا. الحق يتقال. خرجتي من السجن من بعد العقوبة ديال سنة بتهمه السرقة الموصوفه، قلتي خرجتي لعالم الاجرام. خدام ميخالي وكتكريسي اللي لقيتو في طريقك. الطريق ديالي. اللي بان في الطريق ديالي. وعلاش تحولتي للاجرام بهذه الطريقة؟ صافي ما بقيتش نسهر. اللهم لقاني مع الاجرام ولقاني مع شي بنادم نمشي نذبحو ولا سميتو. يعني كنت كتمعش بهذه الطرق. تندير لما جا وصل الله تندير ميخاني، ولكن عندي الضربات مع السواعده والاردنيين والكويتيين والامارات. قالنا من هذا غادي ليا ال marché يشري الخضرة ولا هما اللي نتساكات الصحاحه اللي تي اللي حاط العاقه سميتو تتلقاه. واش كدير بالفلوس اللي كنت كتسرق؟ تنتمتع. تعاطى المخدرات، القوبي، كلشي، ولكن بوحدي ما نديرش معايا بنادم. ما تنمشي ندير شي حاجة نتمتع معاه وبني نعيش وهادي فلوسي راه مخبعه. تنخلص الواجبات ولكن الفلوس ما تنديرهاش بالزايد، راه عندي في المحل، كاين محل حساكم في الفندق. كنت كتمشي تنعس فيه؟ كنت كتنعس فيه، يعني ما كنتش كتنعس في الزنقة ولا في الشارع ولا في القبر ولا؟ انا دار مشيت للدار العزيز يقول لي سير اخا عبد العالي، انت غادي دير لهم العقل ديالهم. قالوا لي يا سير اخا عبد العالي، بلاصتك ما كايناش، انت راه عندك المحل. ثاني جريمة شدوك عليها شنو هي وفي اي سنة؟ في الاول ضربها السرقات، فهمتيني؟ في الاول يعني بدا بالسرقات، شفر من هنا من هنا، كيف قال لك كيضرب السواعده الخليجيين اللعيبات، فهمتيني؟ وقيلا راه حتى الالفينات عاد غيبدا يشمط ليا في بنادم. ال vol. السرقة عاوتاني. ال vol، السرقة. اش من عام؟ شكون؟ اش من عام عاود شديتي؟ مرة 89. يعني في يديك في يدو، ما كاينش يعني داخل خارج داخل، ماشي شغلنا حنايا، كلها اجرام، سرقه. الحق يتقال، الحق يتقال. اول جريمة قتل اش من عام؟ 2005. 6 اللي داير دياولي. انت الان كتقول لي 6 قتلهم، امتى قتلتي اول واحد؟ لا، في 2005. تما اش قلت لكم في الالفينات بدا كيشمط ليا في بنادم. في نفس السنة اللي شهدوا فيا وداو لي رزقي، وقلت لهم عطيوني رزقي، ما بغاش. كان عندك معاهم مشاكل؟ مشاكل. قلت لهم اودي راه ندير اللازم، راه ندير اللازم، ما عندكم ما تسدوا، راه تنعرفكم فين تتنعسوا، راه ندوز عليكم، راه نحرقكم ب l'essence، راه صافي. بنت الارض معايا ضربتهم. بنت الارض اللي هي شنو؟ السما بنت الارض، حجره، الحجرة، بنت الارض على الحجرة. شكون اول واحد قتلتيه؟ شكون؟ اول واحد قتلتيه في الستة كاملين في نهار واحد؟ في نهار واحد في 2005. هذوك ما يبردونيش. واش في عام واحد ولا في نهار واحد؟ في عام واحد. في عام واحد. في عام واحد، في نهار واحد. في نهار واحد. بقيتهم ناعسين، كزرت المرة اللي سهدات فيا، قلت لها ودعي الدنيا ما يخدوش، سهدتي بيا بالزور. شهدات فيك في شي قضية قديمة. اييه، ولكن ما قتلهاش هذاك السجون. يعني قتلتيها؟ حتى هي قتلتها. دابا قتلتي 6 في نهار واحد. في نهار واحد 5 د الرجال ومراة. والمراة في نهار واحد. بديتي بالمراة ولا بدوك 5؟ باش بديت بالمراة هي الاولى. فين كانت هي؟ كانت في الغابة تترعي الغنم، والاخرين في الليل. هي باش قتلتيها؟ بالحجره. هضرتي معاها قبل ما قلت انا، قلت لهم ما خدتوش انا اللي سهدتي فيا، انا كنت مغطي وجهك. شافتني كحلات بالعمى، وقلت انا في وسط المحكمة، قلت لها سهدتي بيا بالزور الله يخلصك، ولكن الله يجعلني نتصل بك في زنقه مظلامه. شهدات فيك شي ملف ديال شنو؟ ملف قديم تحكمتي فيه. ما داير بيه لا بيدي لا برجلين. شنو هو الملف اللي شهدات فيك هي ضد؟ شكون؟ شنو اش من ملف باش شهدات فيك هي؟ قالت له هي تعرض لهاد البنادم، داروا الفلوس وداروا كل، وانا فين شوية انايا؟ انا خرجت من السبيطار. خرجت من السبيطار. يعني بالنسبة ليك شهدات فيك بالزور. بالزور. انتقمتي منها. في المحكمة. انتقمت. شحال كان في العمر ديالها؟ شحال في العمر ديالها؟ تكون عندها ديك 48. ملي قتلتيها؟ 48. ماشي 70 سنة؟ لا، فين 70 سنة؟ هي عندها 48. نعم. في القضية ديالها هي اتهمت بالقتل وبالاغتصاب. ما اغتصبنا، ما هادي ما نسمح لهمش. ما اغتصبتيش؟ ما اغتصبتيش. كاين الصغر وغادي نمشي ويلا حتى لهادي لا. قتلتيها هي؟ قتلتها بالليل بالعشيه بالنهار. في هذيك الزوايا القمريه ديال العشية كانت القمره، زوايا ديك 9 الليل هذيك كانت القمره. وهي قلت لها انا ما خدوش، ما عرفتني. ما رغباتكش؟ ما رغباتك؟ فاش غادي ترغب؟ صافي الصلاة على النبي اللي شاد فيا. اش قالت لك؟ اش قالت لك؟ قالت لي لا تقصرت. قلت لها دابا شوفوني، لا هما يحكموا عليا بعامين، انا ضارب 4 سنين ديال التواخر. هادي لا تقصرش كتقصد من اللي شهدات فيك. انا كنتكلم من اللي جيتي تقتلها وريتي لها وجهك. صافي قلت لها انا اللي شهدتي فيها انا، وانا ننزل عليها. ما قالت والو، الدنيا ما رغباتكش، ما قالتلكش سمح ليا، ما قالتلكش ما تقتلنيش، ما قالت لي لا حتى شي حاجة. قالت لي لا تقصرش في المحكمة. لا ملي بغيتي تقتلها ما رغبات ما والو. قلت لها ما كاينش الرغيب. اول واحد قتلتيه بهذيك الصمه ولا الحجرة هي ديك السيدة، هي المراة. ومن بعد وعاد زدت عند الاخرين الخربه وقلتها لهم. شي خربه فين؟ ها؟ هاد الخربه ديور فين؟ الجامع. ديور الجامع. ديور الجامع. كانوا هما كينعسوا ما تما. بقاوش الخرابي دابا. كانوا كينعسوا تما، عارفهم انت كينعسوا. قلت لهم يا ودي راه دابا نجي عندكم وانتم ناعسين ندوز عليكم راه نحرقكم. قالوا لي ماشي شغلنا، اللي في جهدك ديرو، اللي في جهدك ديرو. اللي في جهدي ديرو. لقيتهم ناعسين شاربين l'alcool، حتى انا كحلتها على راسي، حتى انا شربت l'alcool وتقرقبت وسميت السيليسون وضربت المعجون باش ما نعرفش شنو تندير. ضرب الصمته دير وانا نكمل عشرات الصماطي. ناري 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 ناري، اشنو هي عشرات الصماطي؟ انا ما عرفتش نحسبهم. عشرات الصماطي ديال في دقيقة. ها هو حسبهم. راه c'est impossible. 100 حبه وزوج صماطي هي 120 في دقيقة، راه c'est impossible. ما راه بنادم تيبان لك صغيور بحال شي نملة، ما تسعرش اش دير. قتلتيهم بنفس الطريقة. بعدك بردت قلبي، ما تهمنيش واخا محكوم بالاعدام، اللهم لك الحمد. ما ندمش. علاش غادي واش بيني وبين ندم؟ ما ندمانش انك قتلتي. ما نادم، ما تنفكر، ما تنخمم. اللي دارها الله هي اللي كاينه، بحال السربيس ما عندي كاسر شي حاجة، اللي بغى يسرق يسرق، اللي بغى. دابا لو لا بك الوقت تعاود تقتلهم؟ لا. يعني ما نادم على انك قتلتيهم. حنا ندمنا ماشي ما ندمناش، ولكن بحال غادي نخرجوا نديروا عقلنا. باغي تخرج؟ نخرج وندير المستقبل. شي وحده حمقى كي بحالي ونقضيو الشغل ديالنا، هي الصلاة تاع النبي والوداع وانا نديرو وليد. وانت دابا قاتل 6 وطالع عندك. باقا تقلب يكمل بها الساعة. هما ربي كبير. قلت لي انت قاتل 6 وطالع تخرج. ما انا غادي نخرج ندير الاجرام. ولكن عبد العالي انت متهم انك قتلتي 18 ماشي 6. جاهلين هادوك. كون كنت داروا لي هذا الشيء في الكوميساريه ما غاديش نتفاهم معاهم. انت نكرتي عند قضية التحقيق بانك قتلتي هذا العدد كله. انا عندي 6، اما هاد الشيء ديال المجهولين لا، هادي ما نتفاهمش معاها، هاد الشيء ما نتفاهمش. 6 دياولي بالرس قلبي ما تهمنيش، ما 18 ما دايرهاش. انا بالله والصراع. هادشي قلتو انت. انا بالله والصراع 18 ما عنديش، عندي 6. 6 برت قلبي ما تهمنيش، واخا ندوز عليهم الاعدام ما تهمنيش، درت علاش. ولكن 18 هي 24 لا تمكن. درت علاش بمعنى كتشوف انك تستحق هذا الحكم. نتساهل. وراه في المغرب ما كينفذوش الحكم، كون كانوا ينفذوه كان راه تنفذ عليك عبد العالي. نمشيو نتبعوا والدينا نيت ولادنا نيت. تبعهم ب6 الارواح راه صعيبة عبد العالي. 6 الارواح. محد داو لي رزقي ما كنتش، وقال لك قال لي لا تقصرش، والاخرى عاوتاني ايوا ما يهمناش. كتشوف عبد العالي ان الظروف اللي عشتها قصحت لك قلبك، كتشوف قلبك قاصح ولا قلبك ماشي قاصح؟ فعلا، ولكن عاوتاني ارتاب ان الغفور الرحيم، درنا سميتو ما بقيناش كما كنا تنجيبو هادي ولا نديرو هادي، حجنا اللور، قبطنا اللزام وزيرنا، ما رخيناش اللزام زيرنا. شوف الا تمعنتي بزاف في القصة ديالو غيبان لك شي حوايج مفهومين، شي حوايج ما مفهومين، شي حوايج نفسية، شي حوايج متعمدة، شي حوايج انه نادم عليهم، شي حوايج ما نادمش عليهم، فهمتيني؟ donc ما عرفتش، هو اصلا السيد تيبان بحال مرض نفساني، فهمتيني؟ يعني وجهه ولا بحال شي مريض نفساني، صعيب تفسرها، صعيب، فهمتيني؟ لكن هو خلى داك راضي بالحكم، عارف راسو واش داير، فهمتيني؟ مرتاح نفسيا، مرتاح. علاش؟ حيت تعداو عليه، كلاو ليه رزقو، donc كان ما كانش عليه انه يقتلهم، ولكن قتلهم، راه هو نادم، راه الا جيتي تشوف راه نادم، ولكن صعيبة شوية. هادشي اللي كاين في هاد الفيديو. ما تنساوش ديروا like، subscribe، وشي تخليو شي commentaire زوين، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.